شاء الله تبارك الله. شوفوا قوة السيول على العزيزة الآن تمام الساعة 1 ظهرا اليوم الخميس 6/2/1447. شوفوا قوة السيول الآن على قرية العزيزة. اللهم لك الحمد. ما شاء الله تبارك الله. سبحان الله. اللهم زد وبارك يا رب. شوفوا السيول. شوفوا نحمد الله ونشكره. شوفوا البلديات بخير. اللهم لك الحمد.